اذا تاني مرة بتقولي لي هاي الكلمة عيونك بشيلها. كل صوتكم طالع لبرا. بابا هاي بنتك قالت لي هشهش. شو يعني هشهش؟ يعني زرافة. ليش بها الزرافة بنتي؟ حلوة. انت دوم هيك بابا، شد مع بنتك الصغيرة وانا لا. رح انتقم منك يا اختي. بابا انت مو حكيت ما حدا يحكي مع عمتي ولا يشوفها؟ ايه صح. ايه هاي بنتك الصغيرة امبارحة راحت شافت عمتي ولفتها. شو؟ بابا عم تكذب. لا ما عم بكذب، وهي الفيديو. بابا والله هذا تطبيق الذكاء الاصطناعي. لازم اخنقك. بابا الله يوفقك، طمني عنك، انت منيح؟ لك يا بنتي انحكمت 60 سنة. بابا انا رح اعترف لك بشيء، مشان الله سامحني. احكي يا بنتي احكي. بابا اختي المرحومة ما شافت عمتي، وانا كنت مفبركة الفيديو بالذكاء الاصطناعي. شو؟ ارجوك سامحني يا بابا، ضميري كثير عم يعذبني. بدك اسامحك وانحكمت 60 سنة انا؟ بابا انا اسفة. بابا انت كيف طلعت من السجن ومحكوم 60 سنة؟ نزلت تطبيق الذكاء الاصطناعي وقلت لهم انا رفيقهم لترامب، قام صدقوني وطالعوني. شو ناوي تعمل بعد ما طلعت؟ بدي اطلع بروحك. تطبيق الذكاء الاصطناعي، حمل صورتك وشو ما بتطلب منه يعمل فيديو بالصورة بيعمل. لتحميل التطبيق اضغطوا على صورتي تحت بالزاوية ورح تدخلوا على قناتي ويطلع الرابط، اضغطوا على الرابط وحملوا التطبيق.